السلام عليكم. اليوم راح نحكيو عن ال masque d'écrêtage، كيفاه نديرو la photo على la forme تاع اللي نحبوها حنا، par exemple cœur ولا carré ولا اي forme حسب les besoins تاعنا حنا. Bon، راح نهز ال carré هذا، voilà درتو، نبدلو la couleur تاعو، نديرو غوش باش juste يبان لي برك نفرق بينه وبين l'arrière-plan. عندي image نجيبها من هنا، enfin l'image حسب واش تحتاجو نتوما. Voilà، OK، عندي نرص على Alt ونجي لهنا فوق الخط هدايا، ها هو الخط هذا وين نجيب ال curseur تاع la souris ونحطو عليه. ما نرصش الصحه، كي نشوفو باللي يبان لي وكلش نرص عليه هنا، هاو كيف يبان لي. شرط انه يكون ال calque هذا فوق ال calque هذا، يجي هذا الاول ومن بعد هذا الثاني باش نقدروا نديروا l'image دي على la forme دي. طريقه اخرى نديروها هو créer un masque d'écrêtage، كي نحب نحيه annuler le masque d'écrêtage. Voilà، كي ندير le masque d'écrêtage انا الحمامات جاو شوية كبار على le carré اللي خدمته انا، نهز كيما هكا Alt Shift باش تنقص قد قد مع الطول مع العرض، en même temps تبقى لي في l'axe تاعها هنا، ونرص OK. Voilà، هذه la forme الاولى. عندنا les formes هنا، نكليكي ب clic droit، هام les formes، نجي لهنا عندي par exemple كيما البنات اللي يخدموا ولا اللي يحبوا يديروا forme cœur في les étiquettes تاع les bols ولا enfin les gobelets ولا les trucs تاع les anniversaires تاع الخطبه. Voilà le cœur، راح نجيب image par exemple، ما عم باليش انا دركا واش راح ديروا. كاين اللي تخير couple، كاين اللي دير fleur، دركا ما عم باليش انا دركا واش تحتاجوا نتوما، و juste تكتب اسمها. Voilà، ها نصغروها، juste استعملت Shift بركة. OK، ندير Alt، ندير Alt وندير ال masque d'écrêtage par exemple هاد bon هادوما les formes اللي خيرناهم ودرناهم. دركا راح نجيب انايا ال forme تاع ال cœur هذا، نجيبو لهنا، وحابة ندير انايا فوتو على forme تاع les cœurs اللي في النص، ال cœur هذا وال cœur هذا. درك ما نقدرش انا ندير direct، حابة ندير فيه، حابة ندير la forme تاع la photo على le cœur ال rouge هذا ويبقى le contour هذا doré. ها نطفي l'arrière-plan باش يبان لكم شوية. دركا نجيب l'outil magique تاع sélection، ها هو ندير sélection تاع ال plus، سيليكسيونيتو كامل، ندير contrôle J. Voilà، ها خرج لي ال cœur وحده، ال cœur هذا، ونزيد ال cœur الاخر. Contrôle J. Voilà، دركا راح ندير la photo على forme تاع ال cœur هذا. نجيبو اي image، نتوما جيبو كما تحبوا نتوما، انا juste باش نعطيلكم برك l'exemple كيف راح يكون على forme تاع هذه. OK، ها خرج لي على forme هذه. L'image لازم تكون فوق la forme parce que كنت راح تطفى، voilà parce que ال masque d'écrêtage. نزيدو l'image هديا، نزيدو نجيبو la fleur هادي ونديروها هكا. OK، نفيريفيو هنا هاد ال cœur هذا. تحت l'image تاعو، وال cœur هذا تحت l'image تاعو. bon، هذا كان درس صغير تاع ال masque d'écrêtage parce que ما فيش خدمة كبيرة وما فيش مجهود كبير. j'espère تكونوا فهمتوا. اي question تقولوها لي في les commentaires ونزيد نعاود نحط لكم des explications واحدة اخرى s'il le faut. merci، في الامان.